اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. هذا الفيديو غير من الطريق من الرباط المحمدية. تشوفوا الاجواء كي دايرة في الطريق مع الشتيوه اللي طاحاش ومع هاد الخضوريه اللي ولاش ولا الدنيا زوينة تبارك الله. هادي الرباط، وصلنا دابا الرباط، قدامنا هاد البرج اللي في الطريق ديالو كاينه الخضوريه، واحد المنظر يا سلام. دابا لي زوين فيه الامر هاد الطريق بالسكه ديال ال train، يعني دايرة بالبرج، كتبقى غادي دايرة حتى كتوصل حتى لحداه، ومن بعد كدوز على ال terrain الجديد اللي كاين وبزاف ديال الطبيعة في الطريق هي زوينة بزاف. ان شاء الله غنشوفو كاملين هادشي، يعني الدنيا نقية، كتم غادي مكتحسش بالملل، يعني الخضورية من هاد الجهة والخضورية من الجهة الأخرى والويدان عامرين ما، يعني واحد الأجواء زوينة اللي ما كتخليكش تحس بالطريق. المدينة ديال الرباط اللي باش زوينة النقاوة فيها الخضورية، الشراطي خضرين زوينين قادين، كلشي زوين. حنا دابا هنا دينا كنقربو البرج اللي كاين لشتي من البعد حبيب كاينه في الواد، ولكن هو جنب الواد، الواد جنبو كتضرب واحد المسافة كتلقى عاوتاني ال terrain جديد تا هو في الطريق. هنا مازال باقيين البناية، باقا ما كملوش هادشي كامل محطوط هنا ديال البناية، يعني هو كمل يكون باقا في الجناب ديالو ولا شي حاجة داخل اصلاحات. هذا هو البرج ملي قربنا ليه، ها هو جا جنب الواد كنطرح حداه. لشتي من البعد كتسحبي محطوط في وسط الواد، كاين هو في جنب الواد عامر تبارك الله، فيه نقية حنا شي عومة. ايوا هنا دينا كنقربو لل terrain ديال الكورة اللي كاين جديد، اللي هو هذا اللي غيدار جديد، غينظمو فيه كاس افريقيا في 2025، يعني مازال باقي خدامين فيه، ولكن بدا كيغطو، بدا كيديروا ليه السقف. دابا في التليفون ما كيبانش مزيان مع غروب الشمس، ما كيبانش مزيان. المهم كنا حدا كتشوفيه كان صافي، يعني بداو فيه السقف، بداو فيه في الغطا ديالو، مازال باقي الناس خدامين. يعني كانت العواشر، كان بنادم باقي حابس. ما في باقي نقربو ليه شوية حدا عاد غيبان مزيان شوية، يعني بدا الغطا ديالو، يعني بقى خصها داك الحديد يبقى يتغلف صافي. terrain كبير ماشي شي terrain اللي صغير تبارك الله، راه مجبد. كانوا شي وحدين كيقول لك ما غيوجدش من كاس افريقيا، ما غيوجدش، يعني بنادم كيبقى يهضر بزاف. دابا بقى فيها شي حاجة قليله، مبقاش فيه بزاف، بس زوين جا خارج على الرباط، ما جاش وسط المدينة، يعني جا جنبو، جا جنبو الطبيعة، يعني كاين الخلا واعرة اللي كان كيكون وسط المدينة كيكون شوية خايب، يعني ما بعيدش بزاف من الرباط، واحد لعيبة خفاف. هادي المحطة ديال الرباط، شو قداش تبارك الله كبيرة والنقاوة، باش كتعجبك المحطة نقية. تبان لي انا اكبر محطة شفتها ديال هي هادي ديال الرباط، لا بالنقاوة ولا في الكبر ديالها ولا في كلشي. لا الزبل ما كتشوف الزبل كاع، حس الزبل ما كتشوفيش فيها، كتبقى تسرع عينك كيما دورتي كيبان لك كلشي زوين، كلشي مستيلي، كلشي محطوط في بلاصتو، قضية مزيانة. هادي راه وصلنا بالليل، داكشي علاش خاوية شوية، يعني مع غروب الشمس وصلنا حنا الرباط. محطة كاين جوج محطات فيهم، كاين جوج محطات، كاين الأولى والثانية، ولكن هادي اللي أكبر، ما الأخرى صغيرة شوية. هادي اللي مجبدة ونقية وزوينة، هادي يمكن جات وسط المدينة، كاين الأخرى جات خارجة عن المدينة. هادي علاش داكشي علاش مستيلية ونقية. والله جينا الصواب، بنادم كاين ميتشاف في الرباط، بنادم ما بغا يخرج. يضرب شي دويره، يتسارى، يشوف، يتشاف، اي والله يجيب الفلوس. الفلوس بنادم باش يخرج يشوف. ايوا مع الشتيوة مع طاحت بعدا ولا القضية مزيانة، يعني فيما الدور كتلقى القضية خضورية. خرج الغابة كتزهق مع الخضورية مع الطبيعة، يعني كلشي فيها à l'aise. يعني الطريق زوينة، حتى ال train تا هو ال train اللي جبنا فيه تا هو ال train لقيتي، شي train اللي مكرفس، train لقيتي غادي يوصلنا حنا. شوف الطبيعة كي دايرة في الطريق، خضورية. هادوك كيفاش زوينة، الشتا كطيح يكون الما وداكشي خضورية، فين مشيتي خضورية. يعني كون ما طاحت الشتا كاع ما تكون الخضورية. الله يرحمنا والله يعطينا الشتا لقديفة. شو على غابة هي كي دايرة. المهم الخوت هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، غير الطريق كنت جاي صورت لكم الطريق. الا عجبكم الفيديو خلوا لينا شي like، ديروا شي like ولا شي commentaire. بارك. دابا بحال الطرقة اللي تكون زوينة فوق الطوموبيل، يعني فيما تبان لك شي بلاصة زوينة وقف، وقف ارتاح، دور فيها، استراح، عاود شد الطريق. خاصك تبقى غادي في ال train كتبقى تشوفها من الجهة.